واخيرا جينا للدرس اللي ناس كتير مستنياه وناس كتير هتسمع معلومات لاول مره تسمعها، وللاسف هيزعل ناس كتير جدا ليها علاقه بالبروكرز او بتشتغل في البروكرز او سيلز في بروكرز ايا كان يعني. لان المعلومات اللي احنا هنقولها دي مش هتلاقيها بتتقال بشكل عام، مش هتلاقي ناس كتير بتقولها لك، واصلا مش في ناس كتير عارفاها، وهتكشف حقائق كتير عن البروكرز وعن طريقة شغلهم وأنواعهم والبروكر ده هدفه إيه في الآخر. وهل فعلا أنت طول ما أنت شغال في مجال الفوركس ده كل الناس ضدك والبروكر ضدك والبروكر بيتداول ضدك، وناس تقول لك ده البروكر مش عارفه بيفتح صفقات قصادك والكلام ده، ولا لا ده احنا بروكر تمام واحنا شركه كويسه، ولا احنا بروكر في ناس تاني تقول لك لا البروكر ده مش كويس. طب اعرف الكلام ده كله ازاي؟ هو ده اللي احنا هنشرحه مع بعض وهنفصله في الدرس ده والدروس اللي جايه ان شاء الله. فلو انت مش مشترك اشترك معانا، اعمل سبسكرايب وركز معانا في الدرس ده كويس جدا، عشان ده هيبقى مقدمة لأي حاجة تخص الوسطاء الماليين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم دكتور خالد البربري من دورة تعليم الفوركس للمبتدئين. طيب الدرس ده هنشرح ايه هي شركات الوساطة، ايه هي انواعها، وايه هي الطرق اللي بيشتغلوا بيها، وهنعرف حقائق كتير جدا عنها زي ما احنا قلنا في المقدمة. فيلا عشان ما نضيعش وقت كتير خلينا نبدأ على طول. ايه اصلا شركات الوساطة او البروكرز؟ شركات الوساطة في سوق الفوركس دي هي بتبقى عبارة عن مؤسسة مالية بتقدم خدمة كأنها وسيط ما بينك انت كمتداول او كتريدر اسمك ريتيل تريدر، وما بين حاجة اسمها مزود السيولة او الليكويديتي بروفايدر. تمام، liquidity provider بنختصرها ل LP، واحفظ المصطلح ده عشان احنا هنقوله كتير مع بعض. طيب، فمن الاخر كده هو يعتبر وسيط زي الوسيط العقاري. انت عندك هنا وسيط مالي هو اللي بينفذ لك الطلبات او الاوامر بتاعه البيع والشراء بتاعتك، هو اللي بيخليك تودع، هو اللي بيخليك تسحب، هو اللي بيوريك الاسعار بتاعه الادوات الاستثماريه او العملات يعني اللي موجوده في الماركت كام قدامك، وهو اللي بينفذ لك كل الحاجات دي. مقابل ايه؟ مقابل عدة أنواع من العمولة. إحنا اتكلمنا على السبريد قبل كده، وعرفنا إن هو الفرق ما بين سعر البيع والشراء، قلنا إن دي بتبقى عمولة البروكر. زي كده البنك لما أنت بتروح تشتري تلاقي في فرق ما بين سعر الدولار في البيع والشراء مثلا، فده هو الفرق. ده هو إيه؟ هو واحدة من أنواع العمولات اللي بيتقاضاها البروكر ده. هو في أنواع تاني في كوميشنز، في السواب، في كذا نوع من أنواع العمولات، ولكن دي الأشهر بما إن إحنا أغلبنا بيشتغل على حسابات إسلامية ما فيهاش سواب او ما فيهاش فايده تبييت. اتكلمنا برضو عنها، لو انت مش عارف ايه ده ارجع للدروس اللي فاتت. طيب، من غير الوسطاء دول انت ما كنتش هتقدر تدخل الماركت ده ومش هتقدر تشتغل فيه. ليه؟ لان احنا برضو اتكلمنا في محاضره قبل كده ان انت عندك مين اللي شغالين اللي في سوق الفوركس، مين الكبار؟ البنوك المركزيه والمؤسسات الماليه الكبيره. اتكلمنا في تصنيفات كده، تمام؟ انت مش موجود فيها خالص، وانت مش تعرف تواكب الناس دي، انت مش هتعرف تشتغل مع تخش معاهم اصلا في المستوى ده. فمن غير الوسطاء الماليين والليكويديتي بروفايدرز انت مش هتقدر تعمل اي حاجه في سوق الفوركس، ولا تقدر تبيع ولا تقدر تشتري ولا اي حاجه. حلو. طيب، فبكل بساطه شركه الوساطه دي هي بتقوم بالبيع والشراء للمتداول بناء على اوامره في منصه التداول الخاصه بالشركه. خلاص. طيب احنا فهمنا الكلام ده. ازاي اختار انا كواحد جاي ابدا في المجال ده شركه وساطه او بروكر؟ ازاي اختاره؟ لازم افهم الاول تصنيف كده عشان اعرف اصلا ايه هي الانواع اللي موجوده في الماركت من شركات الوساطه. ايه ده؟ هي شركات الوساطه في من انواع، مش كلها شركات وبتوصلك بالماركت، لا في انواع. ازاي بقى؟ لو احنا جينا قسمنا، خلينا نعمل كده دايجرام مع بعض. لو احنا جينا قسمنا كل شركات الفوركس اللي موجوده هنسميهم ريتيل فوركس بروكرز. ماشي. هنقسمهم لتصنيفين كبار. الاول حاجه اسمها الديلينج ديسك، وده بنختصره دي ونون ديلينج ديسك. طيب ايه الديلينج ديسك ده؟ ده يعني لو احنا جينا نشبهه كده هنقول ان هو والله مكتب العمليات جوه البروكر، ده اللي بيدير طريقه الشغل بتاعه الوسيط المالي. تمام. الديلينج ديسك ده او النوع ده من انواع البروكرز
ليه اسم تاني او ليه شهرة كده، بنسميه الماركت ميكر. يقول لك البروكر ده ماركت ميكر. يعني ايه البروكر ده ماركت ميكر؟ من الاخر، يعني البروكر ده هو اللي بيتداول قصادك، انت مش بتتداول قصاد واحد شخص تاني. يعني انا مثلا دلوقتي داخل اشتري، المفروض ان انا بشتري من واحد بيبيع. هو ده المفروض، ده اللي انت فاكره، لكن هو الواقع بيقول غير كده. الواقع بيقول ان انت البروكر لو هو ديلينج ديسك، او يعني اللي هو ماركت ميكر ده، فهو اصلا المتداول اللي قصادك. ايه ده؟ يعني البروكر بيتداول ضدي؟ يعني البروكر عايز يخسرني؟ اه يا حبيبي، البروكر عايز يخسرك. وما انت فاكر ايه؟ انت فاكر البروكر عايزك تكسب؟ ده في ناس من كتر ما هي شاطره جدا في التداول بتسبب خسائر، و يعني بتخلي بروكرز كتير يقفلوا، يعملوا افلاس، بسبب ان البروكر بيبقى شغال بالطريقه دي ومش قادر يدي ارباح للشخص ده. فانت ان شاء الله ان شاء الله في نهايه الدرسين او الثلاث دروس اللي احنا هنديهم عن البروكرز، هتقدر تعرف ازاي حضرتك تختار وسيط مالي يكون شرعي ويكون شغال كويس ويكون الطريقه بتاعته صح ويكون معاه التراخيص المناسبه والملائمه واللي هي التراخيص القويه، عشان تضمن حضرتك ان انت في حاله انك اودعت فلوس وان شاء الله استفدت وكسبت، تقدر تاخد فلوسك دي بطريقه شرعيه، البروكر ما ينصبش عليك او البروكر ما ياخدش منك الفلوس دي، او ما تقدرش تاخد منه يعني الارباح بتاعتك او راس مالك او ايا كان. طيب، فده الماركت ميكر، وعرفنا ان هو الماركت ميكر ده هو بيتداول قصادك. يعني حضرتك لما بتفتح صفقه باي، ولنفترض على الجولد مثلا او الذهب، البروكر في نفس اللحظه عنده سيستم بيفتح نفس قيمه العقد بس صفقه معاكسه. يعني انت دخلت باي مثلا بواحد لوت، هو يخش سيل بواحد لوت برضو على الذهب. ليه او بيعمل كده ليه هنفهم بعدين، بس خلينا نخش في التقسيمه الايه الثانيه. طيب، عندي الناحيه الثانيه حاجه اسمها النون ديلينج ديسك. النون ديلينج ديسك ده بقى ده كذا نوع. في عندي نوع اسمه اس تي بي. اس تي بي دي اختصار ستريت ثرو بروسيسنج، ماشي. وعندي نوع اسمه اي سي ان، الكترونيك كوميونيكيشن نتورك، ماشي. وعندي نوع ثالث اسمه دي ام اي، دايركت ماركت اكسس. يعني من اسمه كده ان انت دايركت مع ايه، ليك اكسس دايركت مع الماركت. ستريت ثرو بروسيسنج، الكترونيك كوميونيكيشن نتورك، ودايركت ماركت اكسس. دي الانواع بتاعه البروكر النون ديلينج ديسك. البروكر النون ديلينج ديسك او الوسطاء اللي شغالين بالطريقه دي، دول المفروض ان هم دول اللي بيوصلوك بالماركت. يعني حضرتك في الحالات دي لما بتشتري، بتبقى بتشتري من شخص فعلا بيبيع في بروكر تاني او في وسيط مالي تاني. لكن الحقيقه بقى اللي انت مش عارفها ايه هي، ان 99.9 من عشرة من البروكرز الموجودين في الماركت، او اللي انت سمعت عنهم، او اللي بيكلموك كل شويه على التليفون، او اللي بيكلموني، او اللي بيبعتوا لك وبيبعتوا لي، كلهم من هذا النوع. ايه ده؟ يعني كلهم يعني نصابين؟ لا، هو مش معنى ان هو ماركت ميكر ان هو نصاب او ان هو انت مش تاخد منه فلوسك، ولكن هي دي الطريقه اللي بيشتغل بيها، فبتحتمل بعض الريسك. هنفهمه مع بعض لما نفهم طريقه الشغل بالظبط. ونسبه قليله جدا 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 هي اللي بتشتغل بالطريقه اللي على اليمين دي. هتقول لي لا والله العظيم انا اعرف البروكر الفلاني بيقول لي ان هو عنده اكونتات اي سي ان، او ان هو شغال بطريقه الاس تي بي. في الحقيقه هو ما بيبقاش كده، ماشي. هو بيبقى نظام هايبريد كده، هنشرحه برضو مع بعض، ماشي. ولكن بنسبه كبيره جدا هو مش بيبقى كده، هو بيقول لك كده بس. لكن انت لما تساله بقى، لما تفهم الشرح اللي احنا هنشرحه مع بعض، تبدا تساله اسئله، هتعرف في الاخر خالص هو فعلا من النوع ده ولا من النوع ده، وهل فعلا الوسيط ده كويس ولا مش كويس. دي كانت مقدمه على انواع البروكرز. عرفنا ايه هم الديلينج ديسك وايه هو النون ديلينج ديسك، وعرفنا الاختصارات بتاعتهم وطريقه شغله ازاي، ده بيشتغل ازاي، ده بيوصلك بالماركت فعلا، وده بيتداول قصادك، ماشي. طيب، عندنا نقطه مهمه جدا قبل ما ننهي الدرس ده، عشان الدرس الجاي ان شاء الله نبدا نفسر كل واحده من دول بالتفصيل. والنقطه دي بتقول لك ايه؟ بتقول لك والله ان انت اساسا البروكرز اللي انت بتشتغل معاه هو في الحقيقه مش بيوصلك بالماركت الحقيقي. احنا قلنا مين اكبر المتعاملين في الماركت؟ البنوك. خلينا نقول مثلا البنوك المركزيه الكبيره، صح كده؟ انت حضرتك هنا ريتيل تريدر، فالمفروض ان انت فاهم ان البروكر هو وسيط ما بينك وما بين البنوك دي. لكن في الحقيقه ان حتى البروكر ده صغير جدا
بالنسبة للبنوك المركزية وبالنسبة للمؤسسات المالية الكبيرة، وما يقدرش حتى يدخل معاهم الماركت، مالوش اكسس عليهم. لكن اللي بيحصل ايه؟ ان اقصى حاجة حضرتك كريتيل تريدر انك تشتغل مع ريتيل بروكر، والبروكر ده اقصى حاجه انه يشتغل مع الليكويديتي بروفايدر اللي احنا قلنا عليه اللي هو ال بي. ماشي، ده بيبقى زي صوره مصغره كده، اللي هو مزودين السيوله، صوره مصغره من البنك. والليكويديتي بروفايدر ده هو اللي بيقدر يتواصل مع البنوك دي وياخد منهم صوره من الاسعار او من البرايسز، ماشي، او من التسعيرات اللي موجوده، بينقلها لك كده، بيعمل ميرورنج للاسعار اللي موجوده في البنوك الحقيقيه عند الليكويديتي بروفايدر، ومن الليكويديتي بروفايدر للبروكر، وانت في الاخر بتشتغل عن طريق هذا البروكر. فما فيش وصله ما بينك دايركت وما بين البنوك دي بشكل دايركت كده، مش موجوده. وده يعني ببساطه جدا، لان انت سمكه صغيره جدا بساريه يعني في بحر كبير مليان قروش ومليان حيتان، فاهم؟ فده الحوت وده حضرتك البساريه، فمش هتيجي يعني، مش هتيجي من دايركت من هنا لهنا. تمام. دي زي ما قلنا كانت المقدمه. فخليك ان شاء الله معانا مركز في الدروس اللي جايه ان شاء الله، عشان تقدر تفهم ده وتقدر ترد على السؤال اللي انت سالته في اول، او اللي احنا سالناه مع بعض في اول الدرس، اللي هو انا كمتداول عايز ادخل المجال ده اختار وسيط ازاي. انا مبسوط ان انا كنت معاكم، وان شاء الله نتقابل الدرس الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.